بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا اصدقائي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم في قناتكم، قناة كريبتو فرانكو. طبعا، زي ما انتم شايفين كده، احنا كنا اعلنا قبل كده ان عملة اس ال سي هيتم ادراجها يوم 24. بس ما كانش لسه فتحوا لنا سحب العملات، وانا للاسف ما تابعتش معاكم وما تابعتش انا اصلا وقت السحب فعلا فتح امتى. بس حاليا هم فتحوا سحب العملات. طيب ازاي تقدر تسحب عملاتك؟ هو للاسف طبعا برضو السعر بتاع العملة نزل كتير. بس يعني انا شايف ان مفيش مشكلة ان انت حتى لو تسحب العملات بتاعتك وتحتفظ بيها على كيو كوين. هم فتحوا سحب على المنصات دايركت، فانت مش هتدفع اي رسوم. تقدر تسحب العملات بتاعتك وتسيبها على كيو كوين لغاية ما السعر يبقى احسن. وترجع تعيد بيع عملاتك. يعني انا مثلا جالي 12,000 عملة. ال 12,000 عملة دول تقريبا تمنهم حوالي 20 دولار، او كان 20 دولار يعني وقت الادراج. لكن حاليا يعني تمنهم حوالي 6 دولار او حاجة كده يعني. فانا قررت ان انا هحتفظ بيهم لغاية ما السعر يرتفع مرة تانية، وانا كده كده مش خسران اي حاجة. انا تقريبا ما اشتغلتش على الابليكيشن ده غير 3 ايام او 4 ايام زي ما انتم شايفين. طيب يلا بينا واحدة واحدة كده مع بعض نشوف طريقة السحب ازاي. اول حاجه طبعا هنفتح الابليكيشن بتاع العمله اللي هو بتاع سيليكا او اس ال سي. هتلاقي في عندك هنا في الاول هيطلب منك انت تعمل كي واي سي، يعني كي واي سي بس مش كي واي سي قوي قوي. يعني هو كل مطلوب منك تكتب الاسم بتاعك الاولاني والاسم الاخراني والايميل بتاعك. بس هي في مشكله صغيره جدا، ان انت لو من مصر او من سوريا او من تونس، البلاد دي مش مفتوح لها ان هي تعمل كي واي سي. فانت هتختار اي دولة تانية من الدول اللي متاحة ان انت تعمل لها كي واي سي، وهتفتح في بي ان. هيتاكتف معاك على طول، مفيش اي مشكلة في كده. يعني مش هيطلب منك هوية ولا هيطلب منك بطاقة او اي حاجة، لا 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 خالص. هو بس كل المطلوب ان هو يشوف ان النتورك بتاعتك موجودة في مكان تاني، فبالتالي الفي بي ان بس يكفي. طيب بعد ما تاكتف، انا طبعا انا بما اني ان انا في الامارات فما فيش مشكله بالنسبه لي. فمن غير في بي ان اشتغل عندي عادي. طيب بعد ما تعمل الكيو اي سي بتاعك، ازاي بقى تسحب العملات بتاعتك؟ هتلاقي في عندك هنا زي ما انتم شايفين في علامه محفظه اهي موجوده فوق. بعد ما بتعمل الكيو اي سي هتلاقيها موجوده عندك اهي. لا احنا عملنا عليها دايره دي. بعد ما تختارها اهو، زي ما انت شايف كده هتلاقي في عندك تعمل سند للعملات. طيب طريقة السحب، انت بتسحب نص عملاتك دلوقتي، والنص التاني بتاخد 10%، او بتاخد بيتقسموا على 6، او بتاخد 6. يعني بعد ما تقسم على 6 بتاخدهم كل شهر جزء. يعني انا مثلا هيبقى فاضل لي 6000، هاخد كل شهر 1000 عملة، هسحبهم برضو على كيو كوين. طب يلا بينا نشوف طريقة السحب ازاي. هنفتح بقى منصة هنفتح كده منصة كيو كوين، وبعدين هنختار منها ديبوزيت. تمام، من هنا هنعمل سيرش على عملة اس ال سي. هي ظهرت قدامنا، هنختارها كده. بس طبعا لازم تكون مفعل الحساب بتاعك. هتاخد منها العنوان كوبي. تمام. وبعدين نرجع للابليكيشن. هتلاقي في عندك هنا الوالت ادرس، هتحط ايه العنوان بتاعك بيست، وتقول له كونتينيو. تمام ايوه. طبعا انت هتاخد الماكس اللي موجود، اقول له كونتينيو، وتعمل سلايد كده. بس كده يا اصدقائي، يبقى احنا سحبنا العملات بتاعتنا على كيو كوين. بس خلاص تمام. هنرجع بقى نروح كيو كوين تاني. بس كده يا اصدقائي، طبعا زي ما انتم شايفين ده سعر العملة حاليا، وهي المفروض العملات بتاعتك هتوصل هنا، هتلاقيها موجودة. طبعا انت تقدر تبيعها سبوت هنا، مفيش اي مشكلة.
وانا رايي طبعا لو انت تقدر تحتفظ بالعملات دي يكون افضل ليك، لان هي مش هتجيب لك فلوس كتير دلوقتي، بس هي كويسه، مش هتخسر منها اي حاجه، واحنا ما تعبناش خالص خالص في الاير دروب ده. ده كان اول مشروع تيست نت يبدا ويخلص معانا بسرعه شديده يعني. بس كده اصدقائي، لو محتاجين اي حاجه طبعا هسيب لكم رابط قناتنا على التليجرام تحت في وصف الفيديو، تقدروا تسالونا في الكومنتات، ولازم تبقوا معانا هناك عشان تتابعوا معانا الجديد دايما اول باول. اشوفكم بخير.